مرحبا خاوتي، ان شاء الله راكم بخير، اموركم مليحه. اليوم حبيت نشارك معكم واحد الفيديو على الفاو في 80. السؤال المطروح قال لك كي نديروا الموديفيكاسيون، يديروا موديفيكاسيون يا في لا بومبايسونس، ما تحصيش كاع شي يديروا، يديروا كاربيراتور. المهم نشوفوا العواقب. بزاف اللي سقساوني خاوتي على الكاربيراتور، قال لك لا نديروا موديفيكاسيون. هذه هم دايرين موديفيكاسيون، دايرين كاربيراتور. هذا فاو في 80، فاو في 80. هذا الموتير ما ينوضش. كي دير كونتاكت خويا، الكونتاكت هنا في الطابلو يشعل، بصح الكونتاكت هنا في الموتير مكاش. هادي نتايا سقسيتني لا نقدر ندير موديفيكاسيون. ها هما العواقب اخي. هذه ميموار وحده انحرقت، راح نشوفوا في الاخر الفيديو تشوف الميموار اللي انحرقت الاولى كي داروا مضخه الوقود تاع مازدا، داروا لا بومبايسونس مازدا، داروا موديفيكاسيون. وهذه الميموار الثانيه، هذه الزوجه راه نبدلها وكيف كيف ما كاش كومينيكاسيون بالسكانير. هي يجيها بابيون موتوريزي الكتريك، وبيدال داكسيليراتير ثاني الكتريك. هادو ردوها كاربيراتير وداروا لا بومبايسونس تاع مازدا. يا اخي ممكن تقول لي بلي هذا الميموار تنخدم، بصح شحال تخدمها من خطره، شحال تقعد تخدم كل خطره تصوتي. عندنا بليس هنا خاوتي، هنا البليس موجب موجب. عندنا هذا الاثنين والام اثنين، هذا كان هاي وكان لو، كان العالي والمنخفض. عندنا هنا ثاني موجب، وعندنا هذا ارضي ماس. فاو